صوت العرب من القاهرة. أغاني وعجباني. تعده اليوم سماح الشامي. أهلا وسهلا بحضراتكم أعزائي المستمعين في مصر والعالم العربي. الحقيقة طول الوقت بيأكد لنا النقاد والمؤرخين وخاصة المؤرخين الفنيين على قيمة الغناء والموسيقى في حياة الشعوب. أولا لما ليها من دور مهم في التأريخ للشعوب من خلال فنونها السمعية. الحاجة التانية كمان انها من المميزات الخاصة بالأوطان وبطريقة حياة شعوبها ومحددات الهوية. محددات الهوية اللي بتفرق بقى ما بين شعوب البحر المتوسط، المناطق الحارة، إفريقيا غير الأمريكتين غير أوروبا، الشرق الأوسط بدفئه وشجون الموسيقى الخاصة به، كل ألوان الغناء والموسيقى المختلفة، وتحديدا بقى كمان في الغناء وأنواعه ما بين بقى الغناء العاطفي، الغناء الوطني مثلا، الأعمال المرتبطة بأعمال إبداعية زي التترات، الأعمال الفنية، المسلسلات والدراما تحديدا، الغناء الديني أو الإنشاد الديني. كل ده بيشكل لنا في النهاية نموذج واضح وفريد لشكل الفنون السمعية الخاصة بالشعوب. في حلقة النهاردة خلونا نسمع مع بعض مجموعة منتقاة ومختارة من أهم الأغاني اللي كلنا طبعا عارفينها وأكيد بنحبها، ولكن المميز ليها أن هي ليها قصص أو حواديت. خلونا نفتكرها مع بعض النهاردة. سامح الزهار، المؤرخ وخبير التراث. من أجمل الأغاني الشعبية اللي كلنا بنحبها ساكن في حي السيدة. الأغنية للفنان الشعبي الكبير محمد عبد المطلب، ومن كلمات الشاعر زين العابدين فتح الله، وألحان الفنان الكبير محمد فوزي. والأغنية دي كمان ليها قصة وحكاية. حصل لمحمد عبد المطلب مشكلة في نبرات صوته، فبقى صوته ما بيطلعش طول الوقت، والأصدقاء والأطباء نصحوه بالتوقف عن الغناء. كان في الوقت ده ساكن في حي السيدة زينب، فقرر ان هو يخرج كل يوم لصلاة الفجر ويروح يتمشى في الهواء كنوع من انواع الرياضة واستنشاق الهواء، وانه يروح يصلي في مسجد سيدنا الحسين، ويدعي ربنا طبعا لعله عايز يتقبل منه ويشفيه. وبالفعل في 1960 كانت الأوضاع أفضل بكتير، وطلب من الشاعر زين العابدين فتح الله إنه ياخد هذه الحالة ويصوغها في أغنية. فكانت ساكن في حي السيدة، وحبيبي ساكن في الحسين، وعشان أنول كل الرضا يوماتي أروح له مرتين من السيدة لسيدنا الحسين. ساكن في حي السيدة وحبيبي ساكن في الحسين، ساكن في حي السيدة وحبيبي ساكن في الحسين، وعشان انول كل الرضا يومات اروح له مرتين من السيدة لسيدنا الحسين.
علشان حبيب زي الغزال يوماتي أخبر حينا علشان حبيب زي الغزال يوماتي أخبر حينا وكل واحد عني قال عاشق عاشق وقلبه مش هنا وانا قلبي متحير ما بين السيدة وسيدنا الحسين ساكن في حي السيدة وحبيبي ساكن في الحسين وعشان انول كل الرضا يوم تروح له مرتين من السيدة لسيدنا الحسين نادر عليا لو يميل ويحب يسعد مهجتي وحياتي لا رد الجميل للي هداه لمحبتي نادر عليا لو يميل ويحب يسعد مهجتي وحياتي لا رد الجميل للي هداه لمحبتي واقف بنفسي شمعتين للسيدة وسيدنا الحسين ساكن في حي السيدة وحبيبي ساكن في الحسين وعشان انول كل الرضا يوم تروح له مرتين للسيدة لسيدنا الحسين أفوت على بيت الحبيب أقول جريح يا أهل الهوى أفوت على بيت الحبيب أقول جريح يا أهل الهوى ويا ريت يكون معاه نصيب والحب يجمعنا سوا والفرحة تبقى فرحتي للسيدة لسيدنا الحسين. دايما بهتم بالأغاني وبحب أسمعها جدا طول الوقت اللي ليها قصص أو حكايات إنسانية وقصص إنسانية حقيقية. من الأغاني اللطيفة جدا دي أغنية هاني الود عليه للفنان والمطرب الكبير موسيقار الأجيال طبعا محمد عبد الوهاب، وهي من ألحانه وكلمات أحمد رامي. أغنية الحقيقة بديعة جدا وليها قصة مهمة،
وهي قصتها إن بعد انفصال موسيقار الأجيال محمد عبد الوهاب عن زوجته السيدة نهلة القدسي، وهي بدأت بقى خلاص إن هي تبعد عنه وسافرت وراحت الأردن اللي هي بلدها يعني أو موطنها الأصلي. فكتبت مقال في جريدة الوقائع المصرية بعنوان هان الود عليه، وطبعا ده تسبب في حالة ضيق شديدة جدا عند عبد الوهاب. فراح بسرعة لأحمد رامي وحكى له القصة. يمكن اختياره لأحمد رامي غير علاقتهم الشخصية ببعض والصداقة وكده، لكن دايما هلاقي إن أشعار أحمد رامي حتى مع ست أم كلثوم بتتميز بحالة من، مش هقول الحزن، بس حالة من الشجون أكتر شوية. وبالفعل كتب له الأغنية وغناها عبد الوهاب. لما سمعتها السيدة نهلة القدسي وتحديدا بقى الكوبليه أو الجزء اللي بيقول فيه أنا بحبه وراعي وده إن كان في قربه ولا في بعده، وافضل أمني الروح برضاه الآه جفاني وزاد حرماني، اتأثرت جدا بالكوبليه ده من الأغنية وفهمت الرسالة، عرفت إن هي شيء موجه، فقررت إن هي ترجع لمصر مرة تانية في أول طيارة. ورجع عبد الوهاب من حفلته لقاها في البيت مستنياه. خلونا نسمع مع بعض هان الود عليه. قالوا لي أهاني الود عليه ونسيك وفات قلبك وحداني. قالوا لي أهاني الود عليه ونسيك وفات قلبك وحداني. ردت وقلت بتشمتوا ليه، هو افتكرني عشان ينساني، عشان ينساني. أنا بحبه وراعي وده إن كان في قربه ولا في بعده. أنا بحبه وراعي وده إن كان في قربه ولا في بعده. أنا بحبه وراعي وده إن كان في قربه ولا في بعده. وافضل امني الروح برضا القى جفاني وزاد حرماني وزاد حرماني. وافضل امني الروح برضا القى جفاني وزاد حرماني وزاد حرماني. هو اللي حالي كده وياه كان افتكرني عشان ينساني، عشان ينساني. في حبه الويل ولا رحمني يوم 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 ولا رحمني يوم وراني وراني. هو اللي شفت في حبه الويل
تاني افتكرني عشان ينساني، عشان ينساني. من أجمل ما غنى عبد الحليم حافظ من الأغاني القصيرة وهي أغنية أحضان الحبايب، اللي كتبها عبد الرحمن الأبنودي الشاعر الكبير طبعا، ومن ألحان الأستاذ محمد الموجي. الغنوة دي ليها قصة مهمة جدا، وهي كانت في بدايات لقاء عبد الحليم حافظ بالأبنودي، وكان طول الوقت هو شايف ان الأبنودي شاعر جميل وعظيم ومهم، لكنه مش شاعر غنائي، يعني مش صانع للأغنية. في نفس الوقت الأبنودي كان عنده بقى فكرة مش التعالي يعني أو حاجة، ولكن عنده فكرة الاهتمام أكتر بالبيت وبالقصيدة، والبعد عن فكرة المحسنات البديعية أو فكرة صنعة الأغنية نفسها. فكان التحدي ما بين عبد الحليم وبين الأبنودي في ظل مجموعة من الأصدقاء كانوا موجودين في بيت عبد الحليم. فالأبنودي يقول لعبد الحليم الأغنية هي معادلة كيميائية، بنحط كذا جنب كذا يدينا كذا، يدينا النتيجة. وعبد الحليم مش مصدقه قوي، فقال له خلاص يا عبد الرحمن، انت ممكن تدخل تقعد في الأوضة دي لو انت شايف الموضوع سهل يعني، وتقعد ساعة 2-3 وتطلع لنا بأغنية ونشوف هل هي فعلا معادلة، هل هي تركيبات معينة، ولا المسألة إلهام شعري. فقال له لا، أنا هقدر أثبت لك، هات لي ورقة هات لي قلم. ودخل الأوضة، وبعد يعني وقت لم يتجاوز الساعة خرج عبد الرحمن الأبنودي، وكان كاتب أحضان الحبايب. كان من ضمن المجموعة اللي قاعدة الأستاذ محمد الموجي، مد إيده على العود بتاعه على طول وبدأ إن هو يلحن في الأغنية. وكانوا يمكن مش مصدقين في الأول إن هي نتاج هذه الفترة القصيرة من الكتابة، كانوا متوقعين إن الأبنودي كان عاملها قبل كده وحافظها أو كاتبها أو كده، ولكن يعني مع المناقشات والحديث تيقنهم إن الأبنودي كان كلامه حقيقي، وكانت دخول مهم وواسع وكبير جدا لعبد الرحمن الأبنودي في عالم الغناء. هنسمع مع بعض أحضان الحبايب. مشيت مشيت على الأشواق، وجيت لأحبابك، لا عرفوا إيه وداك ولا عرفوا إيه جابك. مشيت على الأشواق، وجيت لأحبابك، لا عرفوا إيه وداك ولا عرفوا إيه جابك. رميت نفسك في حضن سقاك الحضن حزن، رميت نفسك في حضن سقاك الحضن حزن، رميت نفسك في حضن سقاك الحضن حزن، رميت نفسك في حضن سقاك الحضن حزن. حتى في أحضان الحبايب شوك شوك يا قلبي. مشينا هناك ورحنا اللي هناك جرحونا، جينا شايلين جرحنا وبكينا وقلنا جينا. مشينا هناك ورحنا اللي هناك
جرحونا جينا شايلين جرحنا وبكينا وقلنا جينا جينا لكم ياللي لينا مدوا ايديكم خدونا شيلوا الشوك من صدورنا والدمعة من عينينا جينا لكم ياللي لينا مدوا ايديكم خدونا شيلوا الشوك من صدورنا والدمعة من عينينا. أغنية أنت عمري، أو زي ما بنسميها لقاء السحاب، بين كوكب الشرق أم كلثوم وموسيقار الأجيال محمد عبد الوهاب. الأغنية من ألحان عبد الوهاب وكلمات أحمد شفيق، وليها قصة مهمة جدا، وهي إن من الثلاثينات طول الوقت كان بيحاول شخصيات كبيرة منهم طلعت باشا حرب وغيره في الجمع ما بين أم كلثوم وعبد الوهاب في أي عمل فني، لحد في مطلع الستينيات بتوجيه أو بطلب من الزعيم الكبير جمال عبد الناصر بفكرة جمع الفنانين الكبار في عمل فني يستمتع به مصر وجمهورها وشعبها والعالم العربي، وكمان بيطرح رافد مهم جديد من روافد قوة مصر الناعمة. كانت الأغنية أحمد شفيق طبعا لعب على أم كلثوم لعبة كده، إنه قال لها الأغنية دي عبد الوهاب حاجزها وهو اللي هيغنيها، فقررت أم كلثوم إن هي تقول له لا أنا اللي هاخد الأغنية، فحركة يعني لطيفة من الشاعر. وكلمت عبد الوهاب وقالت له أنا عندي أغنية وعايزك تلحنها لي، وبالفعل في 64 ظهرت الأغنية. رجعوني عينيك لأيامي اللي راحوا، علموني أندم على الماضي وجراحه، اللي شفته قبل ما تشوفك عينيا، عمري ضايع يحسبوه ازاي عليا، انت عمري. رجعوني عليك لأيام اللي راحوا، علمونا ندم على الماضي وجراحه، اللي شفته قبل ما تشوفك عينيا، عمري ضايع يحسبوه ازاي عليا. رجعوني عليك لأيام اللي راحوا، علمونا ندم على الماضي وجراحه، اللي شفته قبل ما تشوفك عينيا، عمري ضايع يحسبوه ازاي عليا. اللي شفته قبل ما تشوفك
كنا مع حضراتكم على مدار حلقة اليوم سمعنا مع بعض مجموعة بديعة وفريدة من أهم الأغاني المصرية والعربية اللي بتشكل لنا طول الوقت حالة فريدة جدا وخاصة جدا من إحكام الفنون السمعية والطربية، واللي بتبين لنا قد إيه إن مصر دولة ذات ريادة فنية كبيرة في الغنى وفي الموسيقى، في التوزيعات، في الألحان، في الأداء الفني بصفة عامة، وقيمة وقدرة قوة مصر الناعمة عبر العصور. سعدت بصحبتكم، وهذه تحياتي سامح الزهار المؤرخ وخبير التراث. أغاني وعجباني. أعدت حلقة اليوم سماح الشامي.